الجو حر، مش مستحمل إن إحنا نقف في المطبخ. تعالوا نعمل أكلة بسيطة وسهلة وفي 10 دقايق هتكون جاهزة. ومن حلاوتها لو قدرت أعملها كل يوم هعملها. اسم الأكلة بتاعتنا تشيكن بينك باستا. كل اللي طالباه منكم تتفاعلوا معايا وتعملوا لايك وشير لأصدقائكم، ويشرفني متابعتكم، وما تنسوش كومنت حلو ليا. يلا بينا. يلا. أول حاجة هيكون عندنا أي كمية فراخ متقطعة شرايح مخلية من الجلد والعظم، عليها نص معلقة صغيرة بودر ثوم، بودر بصل، زعتر، بابريكا، ومعلقة صغيرة من الملح. ودول الكمية نص كيلو من شرايح الفراخ. تقدروا تعملوا ربع، تقدروا تعملوا تمن، يعني الموضوع هيبقى سهل جدا. هتبلهم واحطهم على الجنب وارفع طاسة على النار واحط فيها شوية زيت زيتون او اي زيت متوفر عندك، وهبدأ اخد الشرايح وابتدي ان انا احطها، والعين لازم تكون عالية. واول ما هتستوي من ناحية بقلبها للناحية التانية. هي مش بتاخد وقت، مجرد تستوي من ناحية نقلبها للناحية التانية تستوي. بعد كده بنطلعها في طبق ونسيبها تبرد عشان نعرف نقطعها، ونخلص كل الكمية بنفس الطريقة. ونشيل آخر حاجة، لو الزيت لقيتوه ناقص ممكن تحطوا حبة من الزيت. هنجيب بصلاية ونبدأ نحطها متقطعة قطع صغيرة وهنشوحها. وأول ما تبتدي تاخد لون هيكون عندنا معلقة صغيرة من الثوم المفروم، هنشوحها مع البصلة. هي الطريقة الأصلية بتحط لها مشروم، لو انتوا حابين تحطوا مشروم حطوه في الوقت دوت ويتشوح مع البصلة والثوم. عندنا عدد 2 طماطم صغيرين مقطعهم قطع صغيرة، هبتدي أضيفهم معلقة صلصة، رشة سكر. هنشوح كل الكلام الحلو ده مع بعض. هنضيف ورقتين من الريحان الفريش ونقلب. لو مش بتحبوا الريحان ما تضيفوش. هنهدي العين ونقلبها ونكون رافعين حلة فيها مية على النار بتغلي. هنحط فيها معلقة ملح، ويكون عندنا أي نوع مكرونة هنحط كوبايتين وتتسلق. هناخد كوباية مية، وعلشان المكرونة بتبقى نضيفة المية بتاعتها بتبقى شفافة بالشكل ده، لكن لو مش شفافة مش هنحط المية. بعد كده بنقطع الفراخ بتاعتنا سلايز بالشكل ده، ونرجع للصوص ونبدأ نحط البهارات. هنا البهارات بتاعتنا مرقة من مرقة الفراخ أو اللحمة، ونص معلقة صغيرة من الزعتر والبابريكا والثوم باودر، وهنضيفهم على الصوص. هنقلبهم كلهم. هنشم في الوقت دوت ريحة حكاية. عندنا كوباية من كوباية مية سلق المكرونة، زي ما قلت لكم لازم تبقى شفافة، لو مش شفافة ما تحطهاش. هنحط كوباية من كريمة الطهي اللي احنا عملناها في البيت. هنقلب. هنحط المكرونة اللي احنا سلقناها، شوية جبنة موتزاريلا. هنعلي العين، نسيبها تبقبق لمدة دقيقة كده مع بعض. هنحط الفراخ، تقدروا تقلبوها مع المكرونة والصوص أو تحطوها على وش المكرونة. وفي الآخر خالص بنرش رشة من ورق الريحان الفريش، بتديها شكل وتزيين حلو اللي بيحب تزيين الأكل. وكده التشيكن بينك باستا خلصت معانا، جميلة جدا، صحتين وهنا.